الو، ها يمه. الو، ها يمه مهدي، تسمعني؟ ها يمه، اسمعك. ولك يمه تعال، اجونا ذولا منتظريك بالباب. شلون؟ منتظريني بالباب؟ من ذولا؟ اي هذا اجي. الو الو يمه، يا خلص الرصيد. الو الو يمه، طفى وقتها هذا، يدون على بيتنا اليوم، الحلقة لعبها عليهم. ولك الله يطيح حظك، ادري زعاطت، احنا واقفين الباب رجينا راحت، ليش؟ شكو هنا؟ ولكم هادين علينا؟ والله هم ما هادين. ولك يمه جاي يرضونا، مو هادين. ها، عبالي هادين علينا. تفضلوا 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 شيخ، يلا تفضلوا تفضلوا شيخ. الله لا يوفقك، انكسر ظهري من وراك، امشي. اهلا وسهلا بك شيخ، استريح استريح. يا الله عمنا، احنا جايين نرضيكم وهذا صار غلط، بس ان شاء الله بعد ما يكرر غلطه. شيخنا، قبل لا نبدا بالكلام صلوا على محمد وال محمد. صلى على محمد وال محمد. ولك ما صلى على محمد، بس تعرف تطق المرة؟ صلى على محمد. شيخنا، ان شاء الله انا ما ارجعك فارغ، بس شيخ ترضاها انت نسوان واحد بالبيت هذا يجي يهد عليهن ويضربهن؟ شلون؟ ولك تضرب النسوان واحد من البيت؟ شلون يصير؟ عمي احسبوها علي وما يكون خاطركم الا طيب. شيخنا، مو بس هاي، يعني اجى رجال جيراننا يريد يخلصهن من عنده يقوم يضربه بوكس، ترضاها انت؟ لا والله يا عمي ما ارضاها، خسيس طيحت حظ الوفا ما جايبك. شيخنا، مو بس هاي، يعني ترضاها يقلها تخونين ويا باتمان، باتمان يمها قرباها؟ افا يا حثالة الزلم. عمي مشي عليك محمد، تحسبها عليه لان الفرق راح يموت من الرايديات. بخير وتدلل شيخنا. ها ايوه تذكرت، تدري بعد ايش سوى؟ بروح ابوك لا.